إرهاب الطرقات اللي كل يوم نسمعوا حوادث جديدة واللي أغلبها تكون خارج المدن وفي الطريق الوطني. لكن لما يكون إرهاب الطرقات داخل المدينة ويتسبب فيه السواق المتهورين، هنا المشكلة. في فيديو اليوم راح نشوفوا واش راهو صاري في مدينة البليدة بين سائقي حافلات المسافرين. قبل ما نتابعوا الخبر ما تنساش تشترك معنا في القناة وتفعل زر الجرس، هكذا يوصلك كل جديد. هاي خاوتي، البارح ماتت عجوزه، البارح قتلوا عجوزه ابو صحاب الكيران ابو شكون مهبطين شو قسما بالله غير جازوا علينا دوبلاونا عند بن سحلي. شكون هابط؟ شو يو هذه البارح قتلوا عجوزه. يا مدير النقل اعاده النظر لابو صحاب الكيران، هم يقتلوا في الناس، هم يقتلوا في الناس. شوف راهو هابط، شو راهو متشحن هو وصاحبه. راهي 8 غير 20 تاع الصباح، كاش عجوزه ولا يزيدوا يقتلوها. اكتيفي ونحيوهم، نحيوهم ابو صحاب الكيران ابو ما راهم. شو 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 مانيش نكذب خاوتي، مانيش نكذب. شوفوا خاوتي، شوفوا راهم دايرين الرالي تاع المطوات. البارح قتلوا عجوزه البارح ولا شو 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 في ثلاثة، شو في la maison جا في ثلاثة. البارح قتلوا عجوزه، ولا غير البارح قتلوا عجوزه. شو راهم حابين يزيدوا يقتلوا كالشيخ، راهم حابين يكملوا لنا كاع الشيوخ تاع البليده وصحاب الكيران. اعاده النظر مدير النقل، يحم بابك اعاده النظر. نحيوهم، ديروهم كاع دولة. راهم يقتلوا على جال 2000 فراك قسما بالله. إعادة النظر مدير النقل تاع ولاية البليدة. شوف الرالي، شوف ربي يجيب الخير.